السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم باذن الله كي وعدتكم ندير لكم البريوات باللوز عقده. نتمنى ان شاء الله باذن الله البريوات ديالي يعجبوكم وينالوا اعجابكم. وما تنسوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. البنات ندوزو المقادير. بالنسبه للمقادير البنات، عندي هنايا كيلو ديال اللوز، نقيته كالعاده، وطحنته ب 500 غرام ديال السكر سنيده. عندي هنايا 100 غرام ديال الزبده دايبه. عندي هنايا المسكه الحره طحنتها بالسكر سنيده. عندي واحد شويه ديال الروح ديال الزهر. عندي واحد 3 ديال البيضات، وعندي الورقه. بالنسبه للطريقه ديال الخدمه ديال البريوات البنات، السير ديالها اولا هو اللوز ما خصوش يكون شرب لكم الماء. الطريقه ديال سلق اللوز راه عطيتها لكم في الوصفه ديال سلو. اللوز خصو يكون عاقد مزيان. تندير مسكه هي الاولى، هذه راه ماشي كلها مسكه البنات، راني طاحنها بالسكر سنيده وغربلتها. تندير واحد شويه ديال الروح ديال هذا راه الزهر بلدي البنات، ديك التالي ديالو داكشي اللي بقى لي. تندير الزبده، تنزيد الزبده البنات كامله. البنات دخل ديك الزبده اللي صوتها كامله تيخصو يتيدم، لحقاش هو بالنسبه للبريوات ماشي بحال كبغزال. البريوات تيخصهم يكونوا ميدمن اكثر من كبغزال. البنات دابا غادي ندير البيض، انا تندير فيهم البيض تيجيو معلكين من البيض بالداخل البنات. ندير حسب الخليط نعجن ونشوف. نزيد بيضه وحده اخرى. البنات خصها تكون عندي العقده شويه خفيفه. ها انا درت هنايا 2 ديال البيضات. العقده خصها تكون خفيفه. ما قلتلكمش الساعه الاولى شحال القياس ديال البيض، ولكن على حساب النوعيه ديال اللوز واش عندكم خفيف ولا قاصح، ما بين 2 حتى 3 البيضات. ها هي معلكه دابا. هاد البيضه نخليها باش غادي نبقى نشد الورقه.
البنات من بعد ما كملت الطي ديال البريوات، ها العدد اللي حصلت عليه. وبالنسبه للاحجام البنات تبقى اختياريه، الحجم اللي بغيتو ديال تقطع الورقه تبقى اختيار البنات. وبالنسبه للعسل هانتوما شوفوا الطريقه والقلي، بقاو معايا البنات. بالنسبه للعسل انا دائما تنخلطها بالحره الا كانوا ديال البريوات. النوع ديال العسل تيبقى اختيار البنات. انا دائما تنخلط سواء البريوات بكل صراحه سواء الشباكيه تنخلطها دائما بالعسل المزيانه. والنوع ديال العسل انا غطيته ما يمكن لي شي ندير له الاشهار. راه العسل كاين تبارك الله تيتباع عسل حره باثمنه زوينه، وتعطي حتى المذاق البريوه والشباكيه تعطي مذاق غزال. البنات بالنسبه ضروري حتى تسخن الزيت، عاد يمكن لكم ديروا عليها البريوه ديالكم، ومن الاحسن ما تقصوش فيها حتى طيب، والزيت تكون عايمه عليها. وديروا غير مقياس باش تعسل لكم البريوه مزيان. نتمنى ان شاء الله باذن الله البريوات ديالي يعجبوكم وتجربوهم بالبيض، غتيجيو معلكين فنين. ما تنكترش في المقله البنات بزاف، البحره يتقلاو لي مزيان وحتى وياخذوا حقهم في العسل. البنات حتى يتحمروا عاد تقيسوا فيهم، لحقاش بالنسبه ليا انا راه ما قص فيهم حتى حاجه، يعني حتى تحمروا في نوبه باش ما تيطرطقوا البنات ما حتى شي حاجه. العسل راها سخونه، اسمحوا لي البريوه راها سخونه، هي اللي تتسخن العسل. بقى عقلي مع العسل. تيوليو تغلقوا البنات باللون ديال العسل. هانتوما البنات البنات تنستمروا بنفس العمليه حتى تنساليو. ولي نزيد عاوتاني عليهم قياس واحد اخر حتى تعوم عليهم العسل مزيان ويشربوا، عاد يمكن لي نحيدهم. متنبغيش نطول عليكم البنات الهضره بزاف باش ما يوقعش الملل في لا فيديو. الهضره حتى تكون اكثر من هانتوما البنات. تنخليهم تيتقلاو غير مع راسهم، ما تنقص فيهم كاع. كيتحمروا تنهزهم باذن الله ما تطرطق لكم حتى شي حبه، لحقاش البيض تيعلكهم من الداخل البنات وتيجمعهم. البنات تنستمر كي قلت لكم هكا حتى تيتعسلوا مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله بعد ما نقلي كلشي. كي قلت لكم تيوليو يتحمروا بالعسل.
غنشوفوا البنات الزيت تبقى نقيقيه غزاله. تيبقاو في العسل بالزيت تيتغلق اللون ديالهم البنات. البنات من بعد ما كملت البريوات وعسلتهم، ها النتيجه اللي حصلنا عليها تبارك الله تيجيو فنين. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوا البريوات بالبيض، تيجيو من الداخل معلكين ومن برا مقرمشين. نتمنى ان شاء الله باذن الله البنات. شوف كيف الداخل معلكين وشو العسل كي واصل لهم، وفي نفس الوقت الورقه مقرمشه. شوف كي دايره. نتمنى ان شاء الله باذن الله البنات تجربوا هاد الوصفه، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في بريوات واحده اخرين ديال اللوز محمر وبريوات اخرين ديال الكاوكاو محمر. نتلاقاو في وصفه واحده اخرى. تحياتي للجميع. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.